السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. معنا اليوم حظينا تاع 300 فلوس، حاجة ما شاء الله. كيما راك تشوف هنا، تشوف الفلوس كيما حبيت بلا ما تفتح، تشوف الفلوس تاعك. Bon، نفتحوها نشوفو واش كاين. عندنا installation تاع الماء اوتوماتيك، يعني حط jerrycan من برا برك ولا ركبها direct مع العين. هنا capteur تاع السخانة، وهنا عندنا اللومبا لي في النص إضاءة، والاخرين تاع الحرارة. هذه هي خدمة تخدم اوتوماتيك وحدها، كي السخانة، كي dégager les gaz، كي الماء، تهوية، كلش. حط الماكلة، حط العلف برك. منا قلنا تشوف فلوس كيما حبيت من الزجاج هذا. الطابق الثاني كيف كيف كيما الطابق الاول، نفس الخدمة. حاجة ما شاء الله، حاجة fort بزاف، ربي يبارك. La finition راكم تشوفو، ربي يبارك. رانا نديرو شي اللي علينا ان شاء الله. هذا هنا المتحكم، تتحكم في السخانة كيما حبيت. هذا الطابق الاول، الثاني، الثالث، الرابع، باش تطفي السخانة ولا تحب تطفي الإضاءة كيما حبيت. منا عندنا التهوية، التهوية تجي في l'arrière، رياشة منا و رياشة منا. هادو اللي يجيو كبار يجيو عندهم زوج رياشات، وحدة تجبد من وحدة من تجبد من l'étage كامل. كيما راكم تشوفو، توصيل 58 ولاية، مرحبا بكم.